عندك يبان لك التاج وتمشي غلط. هذه هبه الفرشيوي، مغربية من منطقة سوس العزيزه. هذه توجت بعرش ملكه الرياضيات الافريقية. هي يا سيدي 32 دولة اللي شاركت في الحدث اللي تنظم برواندا. المغرب احتل المرتبة الاولى بجوج ميداليات ذهبية وثلاثة فضية وحده نحاسيه. كل دولة كتشارك بسته المشاركين، ثلاثة ذكور وثلاثة اناث. كيجتاز المتبارين اختبارين، كل واحد في 4 ديال السوايع لمدة يومين متتاليين. المغرب احتل المرتبة الاولى ب 159 نقطة، متبوع بالجزائر 118 نقطة، وجنوب افريقيا 105 ديال النقاط. هذه هي الدورة 30 من الاولمبياد الافريقية، واللي عرفت تتويج ملكه الرياضيات المغربية هبه فرشيوي اللي حصلت على 35 نقطة. تبارك الله، برافو للفريق الوطني المغربي ولكل المغاربة اللي كيرفعوا رايه هذه البلاد عاليا. كنتمنوا لهم التألق ان شاء الله في الاولمبياد الدولي باليابان اللي غادي يكون في يوليوز المقبل. الصراحة كاين اطفال وشباب وكبار هم مفخرة مستقبل هذا البلد، يجعلونك تفرح وتستبشر خيرا. خذوا هؤلاء قدوة لكم ولابنائكم، لان هذا التألق وراءه آباء مكافحون مناضلون. وحتى لا تفوتني الفرصة، أود أن أشكر هؤلاء الآباء المناضلون على هذه التربية وعلى هذا الدعم، حتى نرى فواكههم تثلج صدورنا. شكرا شكرا شكرا.